نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في شان صاحب رسوله ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين أيها الحضور الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنه لمن ضوى السرور أن أتكلم اليوم عن أحد أعظم الشخصيات في تاريخ الإسلام عن أحد أعظم الصحابة الذين قدموا للدين أعظم التضحيات إنه الخليفة الأول أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ولد أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه في مكة المكرمة في أسرة قريشية نبيلة وكان طاهر القلب محبا للصدق وبعيدا عن الكذب ومن هنا جاءت التسمية به الصديق لأنه كان دائما يصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل حال أيها السامعون الحاضرون عندما بدأ النبي صلى الله عليه وسلم دعوته كان أبو بكر رضي الله تعالى عنه أول من آمن به واتبعه ووقف أبو بكر رضي الله تعالى عنه بجانب رسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع الأوقات سواء في العسر أو اليسر وفي حادثة الهجرة كان أبو بكر رضي الله تعالى عنه رفيق النبي صلى الله عليه وسلم وقد شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بكثير من الأوصاف العظيمة وبشره رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة وهو خليفة بلا فصل بعد النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر ولكن أخي وصاحبي رواه البخاري في باب فضائل أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بعد النبي صلى الله عليه وسلم وفي حديث آخر عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال آتت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن ترجع إليه قالت أرأيت إن جئت ولم أجدك كأنها تقول الموت اختلف العلماء في قائل هذا القول قال بعضهم هو جبير بن مطعم الراوي وقال الشيخ بن هجر وهو الظاهر وقال يحتمل دونه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لم تجدني فأتي أبا بكر رواه البخاري في باب فضائل أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بعد النبي صلى الله عليه وسلم أيها السامعون الحاضرون فقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لم تجدني فأتي أبا بكر يدل على أنه الخليفة بلا فصل بعد النبي صلى الله عليه وسلم وذكر الإمام أحمد بن حنبل في كتاب فضائل الصحابة خطبنا علي على هذا المنبر فحمد الله وذكره ما شاء الله أن يذكره فقال إن خير الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم فهو أبو بكر
फसबत अन्नहु अफ़दलुल बशरि बअदल अंबियाइ बित्तहक़ीक़ व सबत अन्नहुल खलीफतु बिला फ़स्लिन बअदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फिल ख़िताम नसअलुल्लाह अन यल्हमुना मिन सीरतिहिल इतरति व अन यजअलना मिन अहलिस सिद्क़ि वल ईमान मिस्लु मा कान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।